السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. صاحب السعادة والسماحة الأستاذ الدكتور الطبراني حفظه الله ورعاه، والأساتذة المسؤولون في هذه الدار، والطلاب الأعزاء، أحمد الله سبحانه وتعالى على أنه أتاح لي هذه الفرصة الغالية للحضور بين أيديكم والاستفادة من خدماتكم والتعرف عليها وتبادل الآراء في مجالات علمية ودعوية. وأرى من الواجب علي أن أقدم الشكر الجزيل والتقدير اللائق برئيس هذه الجامعة الأستاذ الدكتور الطبراني حفظه الله على استقباله الحار واستضافته القيمة، فجزاه الله خير الجزاء. لم تبقى حاجة كثيرة إلى الزيادة من الكلام حول فضل العلم وأهمية الدعوة. لقد أفادنا الوالد الكريم عن جانبين من العلم والدعوة، وهما لازمان متلازمان، إلا أني أريد أن أقوم بواجب إلقاء الخطبة أمامكم بهذه المناسبة، وأريد أن نفيدكم ببعض التوجيهات المستنبطة من القرآن الكريم والمقتبسة من السيرة النبوية على صاحبها ألف تحية وألف سلام. أيها الإخوة الكرام، أيها الطلاب الأعزاء، أنا أريد أن أخاطب الطلاب الذين يدرسون في أكاديمية الدعوة الإسلامية على وجه الخصوص. إن الدعوة الإسلامية فريضة وواجب في كل زمن من أزمنة التاريخ، لأن الله سبحانه وتعالى ما جعلت الدنيا خالية من الدعاة إليه، لأن الدنيا لا خير فيها إذا لم تبق دعوة إلى خالقها. فإن الله سبحانه وتعالى قد قال في كلامه المجيد عدة مرات وفي عدة مواضع أنه ما خلا قوم إلا وبعث فيه نبي، لم تبق أمة في العالم أجمع إلا وقد دعيت إلى الحق، ما بقي حقبة من الزمن إلا وقد أشعتها أشعة الوحي السماوية من الله سبحانه وتعالى، وتنورت الدنيا كلها في مختلفة الأزمنة والبقاع بمشكاة النبوة، حتى طلعت على وجه الأرض شمس تضاءلت أمامها كل النجوم، شمس النبوة الخالدة، شمس النبوة المحمدية السرمدية، لما بعثها الله سبحانه وتعالى، لما بعث النبي محمدا صلى الله عليه وسلم، فإنه قد ختم النبوات. فكان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. لما بعث الله النبي الأخير محمد صلى الله عليه وسلم فقد كتب ختم النبوة عليه، فلا يبعث نبي ولا يرسل رسول بعده. وهذه القضية، قضية ختم النبوة، ليست لفضل النبي صلى الله عليه وسلم فحسب،
بل إن أمر ختم النبوة ببيان المسؤولية بهذه الأمة بعد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فإن محمدا عليه الصلاة والسلام ختم به النبيون لأن أمة محمد صلى الله عليه وسلم سوف تقوم بواجب الأنبياء بعده. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. هذه فضيلة هذه الأمة لأنها وضعت موضع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام لتبليغ الرسالة. فإن الله سبحانه وتعالى قد أخبر وخاطب هذه الأمة نذيرا فقال: وإن لم تؤدوا الواجب ولم تقوموا بهذه المسؤولية سيبدلكم الله ويأتي بقوم ليسوا بأمثالكم. إن الله سبحانه وتعالى قد كتب في كتابه الأزلي، وهذه من سنة الله في الكون، أن الأمة لا تبدل أحوالها إذا لم تقم بإصلاح نفسها. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أيها الإخوة، إن الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى فريضة الأنبياء، وبعد محمد عليه الصلاة والسلام فريضة هذه الأمة كلها في جميع البلدان والأماكن. أما بالنسبة للدعوة إلى الله سبحانه وتعالى فإني آخذ بجانبين من الجوانب التي أراها مهمة للعامل في حقل الدعوة. الجانب الأول هو معرفة حكمة الداعية. يجب على الداعية إلى الله سبحانه وتعالى أن يعلم حكمة الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. فإن الأنبياء عليهم الصلاة والسلام لم يبعثوا إلا بلسان القوم، وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. وهذا لسان القوم ليس لغة القوم. لغة القوم هي التي يتداول بها أفراد هذه الأمة بكلمات وعبارات، ولكن اللسان فوق اللغة. اللسان يحمل ثقافة الأمة، واللسان يحمل حضارة الأمة، واللسان يحمل تقاليد الأمة، واللسان يحمل عقلية الأمة، واللسان يحمل كل ما يلم بالأمة من خير وشر. فمعرفته والإدراك به والإحاطة بجوانبه من ميزات الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. فكانوا يبعثون بلسان القوم حيث يعرفون كل ما هو ضعيف وما هو قوي وما هو خير وما هو شر في الأمة، ثم يخاطبونهم حسب عقليتهم وحسب أمسجتهم وحسب تراثهم وحسب تقاليدهم. نعم، كانت الموحدة لجميع الأنبياء إلى الله سبحانه وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. لكن هذه العبارة الموجزة في القرآن الكريم أن اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا قد عبر عنها بلسان الأنبياء عليهم الصلاة والسلام بأساليب مختلفة. إذا قرأت في القرآن الكريم لترى خطاب سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام يختلف عن خطاب سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام، وخطاب سيدنا عيسى عليه السلام يختلف عن خطاب داود عليه السلام. الأنبياء يختلفون في الأساليب، فقراءة ودراسة أساليب الأنبياء عليهم الصلاة والسلام في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. الدعوة الموحدة، الدين الواحد، لكن الأساليب تختلف، وهذه الأساليب تأتي تحت مظلة الحكمة. العنوان الرئيسي
الذي أنا عنونت الجانب الأول من حديث اليوم، الحكمة أو معرفة الحكمة، فالأساليب للأنبياء عليهم الصلاة والسلام تأتي تحت هذا العنوان. سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام قد ذكر النجوم والقمر والشمس، وأفهم الناس أن الله واحد لا شريك له، وأن هذه الأشياء التي كانت تعبد في ذلك الوقت، وهذه المجريات السماوية وهذه المخلوقات الكبرى كانت تسجد غير الله سبحانه وتعالى، فإنه قد حقق الدعوة إلى الله وحده لا شريك له بإبطال هذه المزاعم الجاهلية، وبطريق سخف وإبطال هذه الفلسفات الوضعية الإنسانية الشركية. وكان سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام بالحجة والبرهان والدليل والموعظة الحسنة والأسلوب اللين، فقول له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى، اذهب إلى فرعون إنه طغى. فإن الله سبحانه وتعالى كان يعلم أن فرعون، لكن هذا تعليم الله للأنبياء عليهم الصلاة والسلام بأن الدعوة يجب أن تكون بالحكمة والموعظة الحسنة. فموسى عليه الصلاة والسلام قد دعا إلى الله سبحانه وتعالى باللين، لكن الجانب الذي أريد التركيز عليه هو أسلوبه الدعوي. كيف كان أسلوبه الدعوي؟ إنه أبطل ربوبية غير الله سبحانه وتعالى أمام فرعون الذي كان يدعي لنفسه الربوبية، فكان يقول أنا ربكم الأعلى. فقد بطل وحمق موسى عليه الصلاة والسلام هذا الزعم من قبل فرعون، حتى لم يستطع ولم يقدر على الإجابة على الحجة التي قامت بيد موسى عليه الصلاة والسلام، فتململ وبهت كما كان نمرود أيضا بهت أمام إبراهيم عليه الصلاة والسلام. عن النبي شعيب عليه الصلاة والسلام وعن الأنبياء الآخرين وعن الدعوة العامة في القرآن الكريم أن الذي يقول ويدعو إلى شيء يجب أن يتحلى به قبل الدعوة. كان سيدنا شعيب عليه الصلاة والسلام يقول ويخاطب القوم: لا أريد أن نخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. وقال سبحانه وتعالى موبخا لبني إسرائيل: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب. وإن الله سبحانه وتعالى قد جعل أمر مخالفة القول للعمل شديدا على الإنسان. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. القول بالخروج في سبيل الله والجهاد في سبيل الله والموت في سبيل الله والشهادة في سبيل الحق سهل ميسور، يسهل على كل خطيب أن يخطب بالجهاد في سبيل الله، ولكن قليلا ما من يخوض في حرب في ميدان الحرب والوغى ويثبت جدارته وبسالته بهذا الميدان. كم من الذين يدعون حب ليلى ولكن مجنونا يقلون بين الناس. ليس كل أحد مجنون ليلى، ولكن الذين يدعون بحب ليلى كثيرون. فالذي يثبت بسيرته الذاتية أنه خير نموذج وأنه أحسن مثال لما يدعو إليه، فالناس يقبلون دعوته قبل أن يقول بكلمة. أليس من حسنات الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين أننا أصبحنا في هذه البلدان البعيدة عن العرب مسلمين، وعدد المسلمين بكثرة كاثرة وعلى زيادة متتالية بحمد الله سبحانه وتعالى، بفضل جهود الدعاة إلى الله سبحانه وتعالى الذين خرجوا من هذه البلدان العربية وهجروها وتركوها وأتوا إلى هذه البلدان ليبلغوا رسالة الله
فكان منهم تجارا وكان منهم موظفون، وكان منهم سياحون، وكان منهم غيرهم، ولكن الإسلام جاء بأخلاقهم، جاء بسيرتهم، جاء بحياتهم، جاء بثقافتهم. تأثر الناس لأنهم رأوا المثال الحي للإسلام في سيرتهم وفي سلوكهم. فهذا هو الواجب على الداعية قبل أن يدعو إلى الله سبحانه وتعالى، تكون حياته داعية إلى الله سبحانه وتعالى. السيرة الذاتية والسلوك والمعايشة مع الآخرين والحياة الاجتماعية والاجتماع مع الناس ومعاشرة الناس تكون دعوة إلى الله سبحانه وتعالى قبل أن تكون نصائحه ومواعظه دعوة إلى الله. كلاهما واجبتان، كلاهما لازمان، كلاهما من الضروريات، ولكن تأثير الموعظة والدعوة إلى الله بالحكمة تتم بالسيرة المؤثرة البليغة على الناس. وأكتفي بهذا القدر من الكلام، وأشكر الله سبحانه وتعالى على أنه وفقني بالجلوس بين أيديكم وإلقاء هذه الكلمة إليكم. وأشكر صاحب الفضيلة الأستاذ الدكتور طوراني حفظه الله على ترحيبه بنا واستقباله بنا في هذه الجامعة العريقة. بارك الله فيك وجزاكم الله خيرا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.